تريد تجيب درجات كلها تسعينات وميات مثل هاي وتطلع الاعفاء العام والمعدل العالي، جبت لك جدول مال سچاچه بس الشاطر يلتزم به. تعال اقول لك شنو هذا الجدول. اذا دوامك صباحي ترجع من المدرسة ب 12 او ب 12 ونص، بين ما تبدل ترتاح تتغدى تصير بالثنتين، تنام تقعد بالاربعة. واذا دوامك ظهري ترجع من المدرسة بالاربعة ونص، بين ما تبدل ترتاح تتغدى تصير بالسته. هسه اللي دوامه صباحي يبلش قرايه من ساعة 4، واللي دوامه ظهري يبلش قرايه من ساعة 6. تقرون اثنينكم الصباح والظهري لحد العشاء، يعني لحد 8 9 بالليل، وكل ساعتين دراسة ربع ساعة استراحة. تتعشى وترتاح شوية، تلعب بالموبايل ساعة واحدة من 9 لل10، ترجع تقرا من 10 لحد ساعة 12 او 12 ونص بالزايد اذا عندك تحاضر هواي للوحدة. ابو الصباح تنام تقعد ب6 ونص الصبح، وابو الظهري تنام تقعد ب9 الصبح، واثنينكم قريتوا تقريبا 6 ساعات فما فوق، يعني ضبطتوا دروسكم كلها مال اليومي. وبس هاي، لا تنسون تتابعوني وانضموا على قناة team سچاچه بالتليجرام، واي سؤال عندكم كتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله كل التوفيق.